اقول لك احنا كم دوب نظل هيك لا شغل ولا عمل، كاظين اجهزتنا ومكنكين، وهاي العالم طاقة وسياراتهم يعني نظل احنا كم دوب هيك شغله ماكو. النوبة هاي مال جاية الجديدة يا رزاق، يقولون صدق هاي، واحنا هم تكتبها بكذي نظل هيك كم دوب. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شلونكم شباب؟ هلا بالشباب، هلا ومية هلا، هلا بالحبايب، هلا. ان شاء الله صار براسكم حاضر واشتريت سيارات. اي والله. لا تقعد هنا. انت بس اكتب يا رزاق، انشرت على الفيس انا. اي اكتب يا رزاق وشوف رزقك شنو يطلع لك. انا اكتب يا رزاق ان شاء الله خير. اكتب وشوف. اكتب شغلات. انا كتب. اي جربتها انت؟ اي يا رزاق. والله رزقكم. اكتب يا رزاق. يقول لك هاي صدق انا شفتها بس انا ما كتبتها. قوم شوف رزقك. قوم خلينا ننام ننام، بيك يلا جاي رزقنا خلينا ننام. يلا يلا بعد احنا نمر لكم الصبح. توكلوا بالله، واذا تبي بالسالفة لا تجون. لا شيء. قوم نام قوم. الشاهد عندك. نام نام يا رزاق، بيك الله خير. والله حتى لو 5 حافي، حتى لو 1000 دينار هسه تشتري بيه سجاير. قعدوا الفقور، ما لا شوفوا رزقكم. اي قعدوا الفقور، قعدوا قعدوا الفقور، شوف بلا رزقك شنو. هاي المصباح انتم هنا. قعدوا شوفوا رزقكم، انتم ضالين فقور حدايا. احنا البارحة مكتبنا يا رزاق. اي شوف رزقك شنو ما شني. لا انا اقول لك خير. خير ان شاء الله. ان شاء الله. لك يا.